السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الفيديو الرابع في فيديوهات برمجة المواقع الإلكترونية بلغة HTML. هذا هو السيت اللي قدينا في الفيديوهات السابقة. عندنا لي جور دو لا سيمين وتحت منهم لي جور دو لا سيمين، وهنايا واحد التيتر مكتوب فيه لي جور دو لا سيمين اللي وركنا عليه كيدينا الباج ديال جوجل ديال لي جور دو لا سيمين. إذا هذا هو الكود اللي كتبناه باش قدينا السيت هذا. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا 5 ديال التاجز كلهم ديال باش نفورماتيو التكست. الاول الامفاسيس او الايطاليك، الثاني سترونغ باش نديرو التكست يولي غرا، سب باش نقادو التكست يكون صغير يكون في التحت، و سوبر سكريبت باش يكون صغير في الفوق، ومارك باش ندوزو عليه. اذا نبداو ب اللي هو ايطاليك. لينا في دابا بغينا هاد التيتر هذا اللي مكتوب فيه لي جور دو لا سيمين بغيناه يكون بالايطاليك. اذا غادي نمشيو غير هنايا قدامو ونديرو ام، وهو سدها لينا ولكن ما بغيناش يكون هنا حيت خص هذا يكون وسط منها. اذا غادي نشد غير هذا وندير ليه كوبي، ووسط منها هنايا ندير كولي. اذا ندير كنترول اس ونمشيو لهنايا، وإلا وركت على هادي هو ولا ايطاليك. نرجعو لهنايا نشوفو دابا سترونغ ديال التكست باش يولي غرا. نفرض بغينا دابا هاد الباراغراف هذا المكتوب فيه لاندي بغينا باش يولي غرا، نفس الحاجه غادي نكتب هنايا نجي قدامو ونكتب سترونغ، وحيت باغيين هاد الباراغراف هذا يكون وسط منه غادي ندير ليه كوبي وكولي وسط منه، وندير كنترول اس باش ندير ليه اونغيستري، ونرجعو هنايا وهو ولا غرا كما كتشوفوا مقارنة مع هاد لي باراغراف هادو الاخرين. اذا غادي نرجعو نشوفو دابا سبسكريبت و سوبرسكريبت. لهادو غادي نزيد جوج ديال لي باراغراف اخرين، واحد نزيدو هنايا عند ماغدي وواحد عند ميركودي، وغادي نزيدو شي حاجه اللي غادي نحتاجو فيها سبسكريبت و سوبرسكريبت. لنفرض سي او 2 وهنايا اش 2 بي على اش 2 ندير كنترول اس. والى مشيت للسيت ديالي كما كتشوفوا هاد دو هادي راه قد السي او، وهاد دو هادي قد الاش او. بغيناها تكون صغر من هون تكون هنايا في التحت. اذا كما قلنا باش تكون صغيره خصنا سبسكريبت اللي غادي يكون، غادي نجيو هنايا ونديرو سب اللي هو سبسكريبت، وبحال هذوك الاخرين غادي ندير لهادي كوبي وهنايا كولي، ونفس الحاجه لهادي ندير عاوتاني سبسكريبت، ندير لهادي كوبي وكولي وكنترول اس باش ندير لها انغيستري. وملي غادي نرجعو لهنايا ونورك على هادي وقيلا درت لكلشي باش يولي سبسكريبت. نرجع تسنى هاد السبسكريبت هادي ما محتاجاش باش تكون هنايا، هادي غادي نزيدها لهنايا باش تكون غير عند جوج. اذا خصها تكون هنايا وهذه نجيبها هنايا. اذا كما كتشوفوا هو اش وعدا جوج اللي غادي تكون سبسكريبت، وعدا او، وعدا هنايا كذلك نجيب هذه نجيبها عند جوج، وهذه نجيبها عند جوج. اذا ندير كنترول اس، وملي غادي نرجع لهنايا ان شاء الله غادي يخدم. ندير اذا هي سي او و 2 صغيره تحت منها، و اش و 2 صغيره، وهنايا باش نشوفوا دابا سوبرسكريبت نديرو واحد المعادله، ولا لنفرض نديرو عاوتاني باراغراف اخر ونديرو جوج و سي 2، يعني نديرو هنايا سوبرسكريبت جوج نديرو تساوي 4. ندير كنترول اس
وملي غادي نرجع لهنايا نمشي هنا ندير كا، وهيا هنا عند جلدي 2 تساوي 4. اخر حاجه اللي بقات عندنا دابا هي مارك اللي غادي يدوز على الحاجه اللي نفيض بدنا ندوزو على الصامدي. اذا نفس الحاجه كما درنا مع هادوك، غادي نمشيو هنايا نديرو مارك ونشد هذا ديال الصامدي كله، ندير ليه كوبي وهنايا كولي، وندير كونترول اس باش نونغوجيستريه، وغادي نجي لهنايا وملي غادي ندير هادي نتسناو نشوف شنو درت خطأ، لا اعلم ولكن اعلم. دابا مارك اش خاصها دير؟ غادا دير لينا بحال هاد الشكل هذا، غادا دوز عليه بواحد اللون. هاد اللون هذا غادي نديروه ملي غادي نشوفو كيفاش غادي نديروه ملي غادي ندوزو للسي اس اس. اذا نخليوها هنايا تنوصل للسي اس اس عاد نقادو ليها اللون. اذا السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.